اهلا وسهلا الغزالة ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وتمام الصحة والعافية ان شاء الله يا ربي. مرحبا بكم معايا في الجزء الثاني من القصة السابقة. دعمونا ب les likes و partage، وما تنسوش تخلونا تعليق زوينين في حالكم، فضلا وليس امرا. اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس باش دائما يوصلكم الجديد. نبداو على بركة الله. طاحت كتعنق فيا، سمحي لي وانا غلطت وانا هادي وانا هادي وانا يا منسواش وانا يا غدرتك وانا يا سمحي لي وكنتي دايراني اختك وكليت طعامك وطعامك خرج فيا وهادي وهادي وهادي. قلت لها دابا البكا من الميت خسارة، اشنو ما انا ما عندي ما ندير لك، سير عطيني غير اتساع صافي. انا وياك كنا وكنتو وسرنا وصرتو. بقات كتبوس ليا في يدي وتبوس ليا في راسي وطيح عليا وتعنق فيا وتخنن وتبكي، انا غدرني وانا لقيتو مع وحده اخرى وانا يا هادي، وملي درت معاه قال لي سيري في حالك الا ما عجبكش الحال سيري في حالك، وانا طلقني وهادي وهادي، ودا ليا كلشي ما خلى ليا حتى شي حاجة، شردني في الزنقة وتا. قلت لها شوفي كما تدين تدان، داكشي اللي درتي ليا راه جاب الله اللي يديرو لك، صافي الله يسهل عليك وخليني في التقار. انا دابا راني مزوجه وبراجلي وما عندي ما ندير بالصحابات وما عندي ما ندير حتى شي وحده في حياتي. شوفي انا مزاوقه فيك، غير سمحي ليا، غير سمحي ليا انا مزاوقه فيك. المهم بيني وبينكم انا ماشي حنينه، انا حماره، انا نقولها لكم نيشان، حماره بودنين طوال. بقات كتبحلس عليا حتى قلت لها واخا ماشي مشكل. طلعتها للدار ملي شافتها ماما تصدمات، ولكن قدام عماتي ما قدرت تقول والو. ايوا جلست كتعاود ليا على الاخر شنو دار ليها. المهم تكرفست عليها مزيان بلا ما نعاود لكم ديك القصة التافهة. داكشي اللي كانت كتحلم به عمرها ما لقاتو، من نهار خداها هو كيعطيها غير في العصا، العصا اللي عمرني ما عمرو ما حط عليا يديه نهائيا، كان كيقول لها غير الشيطه على حبابة. ايوا المهم صافي بقينا على داك الحال. قلت لي فين ساكنة؟ قلت لها ساكنة في البلاصة الفلانية. قالت لي وتي شي نهار ندوز عندك؟ قلت لها ان شاء الله. وملي سمعتها امي وهي تجرني، قالت لي غتديها لدارك عاوتاني؟ قلت لها صافي راه مسكينه، قلت لها راه تابت بيني وبينك، راه بانت لي بان ندمات وداكشي، راه كطلبت مني السماحة وهادي. قالت لي امي شوفي راه عمر الشطح ما ينسى هزت الكتف. قلت لها وما نعرف، المهم انا غادي ندير معاها بالي وصافي. ايوا بيني وبينكم جات لعندي واحد النهار عاد دقات عليا، ملي حليت لها الباب كي دايرة لاباس بخير، دخلات شوية جا راجلي، هي غا شافتو وهي تبقى حاله فمها فيه. وبدات كتهضر معاه كي داير لاباس بخير، انا صاحبت فلانه والروح بالروح وهادي وهادي، دوزنا مع بعضياتنا ماشي قليل وكذا وهادي وهادي. ايوا المهم ملي مشى هو للبيت، هو ما عطاش وقت، ملي مشى للبيت قالت لي اختي راجلك غزال ما شاء الله. قلت لها الله يبارك فيك. قالت لي ايوا صافي مرة مرة نبقاو نخرجوا مع بعضياتنا ونسافروا مع بعضياتنا وهادي وهادي. قلت لها شنو نقول لك؟ قالت لي نعم. قلت لها واش عقلتي شنو درتي معايا؟ قالت لي ايوا صافي كتسامحنا انا وياك المسامح كريم. قلت لها المسامح كريم، ولكن راه عمري ما نعاود نفس الغلط. قالت لي ايوا صافي ماشي مشكل، مرة مرة نبقى نجي عندك هنايا للدار نبات عندك وداكشي، راكي عارفه حنا انا وياك ما كناش كنتفارقوا، حنا بحال الخواتات، سري عندك وسرك عندي. قلت لها اختي انا ما عاطيك حتى شي سر، انا الحمد لله صفحة بيضاء ما عندي ما نخبي. قالت لي ايوا صافي ما يكونش قلبك حجر. قلت لها ان شاء الله ان شاء الله. ايوا بيني وبينكم بغيت نجربها، وانا نقول لها فلانه راه تخاصمت مع فلان وكذا وهادي وسبيتو وعايرتو، ودابا اختي ما قديتش نقولها لماما وما كرهتش تطلبيه وهذا. وقالت لي واش بصح؟ قلت لها اه. قالت لي شنو دابا نجي عندكم للدار؟ قلت لها لا شوفي انا نصيفط لك نمرتو وهضري معاه وقول لي راه انا فلانه، وراه هو عارفك، راه غيعرفك صاحبتي وكذا، المهم هضري معاه، المهم صايبي لي الهضرة وداكشي. قالت لي صافي كوني هاني، صيفط لي النمرة ديالو وخرجي من باب واسع. وانا بيني وبينكم بغيت نجربها. ايوا عطيتها نمره اخرى، عطيتها نمره ماشي ديال راجلي، النمرة ديالي انايا، ولكن دايرة فيها واتساب اخر وهي ما كايناش عندها. عطيتها لها، صونات تعيات ما جاوبتهاش، انا ما يمكنش ليا نجاوبها. صونات تعيات شوية، صيفط لي في الواتساب السلام، وانا دايرة في ال profil التصويره ديال راجلي، سلام سلام، المهم تسيرنا بخير وعلى خير. قالت لي انا راه صاحبه فلانه. قلت لها مرحبا. قالت لي المهم بدات كتعاود ليا على راسي، وفلانه الله يعمرها دار وخا في هذيك النوضه وهادي وهادي، وانا راه صاحبتها وراه ما خليت ما درت معاها وكذا وهادي. المهم السيدة كانت كتفرش ليا في الاول. المهم داز داك النهار، لا غد لي عاوتاني صيفطات لي، ديما هي الاولى كتصيفط، ديما هي الاولى كتصيفط في الواتساب سلام سلام. انا غير كيوصلني ال message في ديك النمرة اللي عاطياها، كنتعطل واحد شوية عاد كنجاوبها. ايوا المهم بقات مسايره معايا على اساس راه كتهضر مع راجلي. ايوا واحد النهار وهي تقول لي شوف، الا ما عجباتكش ولا شي حاجة ما بقيتيش بغيتيها ولا كذا، غير قولها لي انا نوصل ليها ال message بطريقة زوينه، انت ما عندك لاش تخمم، وزيدون انت خاصك شي وحده اللي تحن فيك، وخاصك شي وحده اللي ما تخلقش لك المشاكل، الخدمة عندك فيها تماره وفيها كذا، وانت وتجي تلقى المشاكل في الدار. لا فلانه ماشي معقول دير هذا الشيء. والله انا ديما تنوصيها تنقول لها شوفي الراجل راه تيبغي وحده تكون حنينه وتهلا فيه وتهلا ليه في عائلته وما تخلي ما دير عليه وكذا. المهم بدات كتفرش لراسها وشوية وانا نجاوبها، وهو يقول على اساس هو اللي دوا معاها، هو يقول لها وانتي زعما انتي فيك هاد المواصفات؟ وهي تجاوبني قالت لي انا بالعكس انا حنينه وعزيز عليا نتهلا في راجلي ونتقاد ونتصاوب، وديما تنقول لها تقادي ما تبقيش مبهدله بحال هكاك وهي ما تتسمعش وكذا وهادي. انا بالعكس راجلي غادي نمتعو وندير ليه ونفعل ليه ونترك ليه وما عنديش مشكل واخا يكونوا عنده الولاد وكذا وهادي. تخيلوا مع ديك الهضرة اللي كتقول، صافي انا راه بديت كنتفرشخ بالضحك. ايوا المهم مرة كنصيفط لها كنقول لها امدرا واش هضرتي معاه؟ وكتقول لي شوفي الراجل كاعي وادي وادي وانت ما تخميش، انا غادي نرطبو وغادي يجي عندك يهضر معاك. ايوا بقيت على داك الحال حتى واحد النهار نصيفط لها message قلت لها شوفي جي عندي للدار، وهي تجي عندي للدار. ما جيتش عندي وانا نصدم بدوك المساجات، قلت لها كما كيحسب لك غدوزي عليا كما درتي لي ديك الخطرة. بدات تحلف وتعطي القلبه، انا والله حتى كنت كنحاول انني نهضر معاه هو، وانا كنت وانا فعلت وانا تركت. قلت لها شوفي فلانه، انا المرة الثانية دخلتك غير ندير لك اختبار نشوفك واش تربيتي ولا مازال، ولكن عمر قليل الاصل ما يتربى، انتي قليله الاصل، انتي قليله الترابي، وغتبقاي حياتك كاملة بحال هكا كتخلي الحاجة اللي هي ديالك وكتبعي اللي في يد عباد الله، واللي ديالك ما كتسوقيهاش وما كتديهاش فيها، ولاني ديال عباد الله كتبقاي تجري من وراها باش تاخديها، وفي نفس الوقيته ما كتبقاش لك دغيا كتخسريها حيت اصلا من الاول ماشي ديالك. وزيدون الحاجة اللي غادي نقول لك انايا وسيري الله ياخذ فيك الحق، هادشي اللي غادي نخسر عليك، ما غنسبك ما غنعايرك ما نقول لك حتى شي حاجة، سيري الله ياخذ فيك الحق، ربي سبحانه وتعالى هو اللي غيتولاك بوحدو، هو اللي قادر عليك، هو اللي قادر انه يجيبك للارض على هاد الفعيل اللي كديري وهاد قل الترابي اللي فيك. انا كنت حاسبك اختي ووكلتك طعامي ونعستك في فراشي، ما خليت ما درت عليك، ولاني انتي قليله الاصل وغتبقاي قليله الاصل، ومن اليوم هاد الباب عمرك ما تعتبيه، وإلا شفتك شي نهار هنا غنعيط لك على البوليس. من الاخر انا جيتك دابا نيشان، قلت انا الوالدة ديالي نهار اللي شافتك قالت لي هاد السيدة هادي راه ما من وراهاش الخير، وانا قلت لها انت غا سكتي، قلت لها ولكن راه الحاجة اللي ما كيبغيوهاش الوالدين غير بعد عليها، كون بعدت عليك من النهار الاول ما كانش غيوقع هذا الشيء، ولكن الحمد لله ربي كيختبرنا وكيعرفنا الناس اللي معانا واش كيستحقوا اننا نكونوا معاهم ولا لا. قلت شوفي شتي هاد جوج كلمات اللي عطيتك كافيينك، سيري سيري الله يسهل عليك، انا غنقولها لك من عندي الله يسهل عليك، واخا ربي عمره ما غيسهل عليك بهاد الشخصية ديالك وبهاد العقلية ديالك اللي انت دائما تابعه غير الحوايج ديال عباد الله وتفرتكي في الشمل ديال العائلات، الناس كيحاولوا يجمعوا وانت كتشتي، الله يستر. وانسان اللي كيجري دائما في الشتات راه كيبقى حياته كاملة مشتت، والهلا يجعلنا من جيرانك حتى في الاخرة، هادشي اللي كنتمناو. ايوا حضرت راسها كي الكلبة وخرجات غاده بحال الكلبة مدلوله الله يستر. عيطت لماما قلت لها فلانه الفلانه ها وقع منها ووقع منها ورانا جربتها وكذا وكذا وكذا، قالت لي ماما الحمد لله اللي جربتيها قبل ما دير لك شي مصيبة عاوتاني، اللهم لك الحمد. ايوا صافي مشات في حالتها، وانا من تما ما عندي صحابات، ما كندخل حتى شي حد لداري، ما كنعرف حتى شي حد نهائيا، عائلتي المقربين هما اللي كيجيو عندي، والديا وعائلة راجلي فقط، اما شي صاحبتي ولا ما كاينش نهائيا. واصلا annulé ت ديك الفكرة ديال الصحابات من راسي، صاحبتي هي بنيتي، هي بنيتي اللي انا مربياها وعايشة معايا بخير وعلى خير، اللهم لك الحمد. الغزالات ديالي كانت هذه هي القصة ديالنا اليوم، نتلاقاو في قصة جديدة ان شاء الله. ما تنسوش تخليونا لنا التعاليق ديالكم الزوينين في حالكم ودعمونا ب les likes. نتلاقاو في قصة جديدة ان شاء الله، بسلامه.